بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني التلاميذ مستوى الاولى باك والثانيه باك، نرحب بكم في هذا ليكزارسيس اللي كنت سبق اللي عرضت عليكم. شوفوا الرابط اسفل الفيديو باش نذكروا جميع. يعني كنلقاو رابط ديال الكور ديال الاتصال لا كونتينيتي، والتمرين اللي كنت حتى هو اللي كنا خدمناه من قبل. حاولوا تشوفوا الرابط باش نتبعوا جميع. الوغ اللي كان خدم التمرين يتبع معايا، واللي كان ما خدموش فيحاول يعني ياخذ واحد نص ساعه حتى يخدموا على خاطرو، عاد رجع الفيديو ونشوفوا التصحيح. الوغ نشوفوا تمرين واحد. عندنا هاد الداله هاديه اف دو اكس ايكال اكس او كاري موان 4 sur x moins 2 avec f de 2 égale à 4. هنا عندنا لا كونديسيون هادية x est différent de 2. La question c'est étudier la continuité ديال هاد لا فونكسيون هادية ودروس اتصال الدالة في هاد النقطة هادي x 0 égale à 2. إذا قلنا نذكروا بلا ريغل ديال الاتصال، فقط كتكون الدالة متصلة. كتكون الدالة متصلة في واحد بوان اكس زيرو إذا كان عندي ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فير اكس زيرو إيكال اف دو اكس زيرو إيكال ا ال، يكون عدد. مزيان، هاد القاعدة هادية نطبقوها هنا في هاد لا فونكسيون. الوغ إذن أول حاجة نحسبو لا ليميت ديال اف دو اكس في اكس زيرو إيكال 2. الوغ قلنا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فير ا 2 إيكال كوا. كنحسب هادي باش نشوف واش اكس اي كونتينيو في 2 ولا لا. إيكال لا ليميت de x2 x carré moins 4 sur x moins 2 quand x tend vers a2 égale quoi. إلا عوضنا هنايا كتجيني x 2 carré égale à 4 moins 4 sur 2 moins 2 c'est 0 0 sur 0. الوغ هادي مود انديفيني شكل غير محدد. الوغ خصنا نديرو الحساب الممكن الكالكول نيسيسير باش نحيدو هاد لومون انديفيني. كتعرفو بلي ان هاد اكس او كاري موان 4 شناهي؟ هي بحال ا او كاري سو فورم دو ا او كاري موان بي او كاري. كنعرفوها كتساوي هي ا موان بي. هادي ايدوتيتي روماركال سي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. نطبقو هادي هنا علاش؟ باش نحاولوا هذا نستعملوا الاختزال. الوغ ايكال ليميت دو هذا نكتبها هي اكس موان 2 فاكتور اكس بلس 2، ان هذه هي اكس او كاري موان 2 او كاري سيغ اكس موان 2 ايكال غتمشي اكس موان 2 مع اكس موان 2. خاطر انا عندي اكس ديفيرون دو 2، حيت الا ما كانش اكس ديفيرون دو 2 ما نقدرش نختزل، حيت ما نقدرش نختزل بالزيرو. هذه كتعرفوها مزيان، لان 5 في صفر على 7 في صفر، يعني 5 في صفر على 7 في صفر، فما نقدرش نختزل هنايا بزيرو وتبقى لي 5 على 7. الوغ ايكال كتمشي هادي مع هادي اكس بلس 2 ايكال ليميت دو اكس بلس 2 de x plus 2 quand x tend vers a2. هنا x tend vers a2 ياك. دابا مبقاش عندي هاد المود انديفيني، مبقاش عندي. الوغ ايكال ليميت نقدر نعوض de 2 plus 2 x tend vers a2
égale à 4 égale 4 f de 2. مزيان. دابا لاحظوا معايا شنو عندي ريزومي. عندي ليميت de f de x quand x tend vers a2 égale f de 2 égale à 4. Alors, j'encoule f est continu au point 2. مزيان. alors نمشيو نشوفوا الحالة الثانية ولا دوزيام اكزرسيس. شوفوا دوزيام اكزرسيس شنو عندي. f de x égale x puissance 3 moins 1 sur x moins 1 avec x est différent de 1 et f de 1 égale à f de 1 égale à 4. Alors étudier la continuité ديال هاد لا فونكسيون هادي ودرس اتصال هاد الدالة في النقطة x0 égale à 1 باش نشوفوا لا كونتينيتي au x0 égale à 1. بنفس الطريقة غادي نحسب لا ليميت de f de x quand x tend vers 1 égale à quoi? Alors, égale la limite de يكمل الأذن يسري الأذن. Alors, égale limite de x puissance 3 moins 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1. Alors, هنا اللي عوضنا عندنا واحد ناقص واحد على واحد ناقص واحد توجور عندنا هاد المود انديفيني 0 سير 0. ما نقدرش ما عنديش لا ليميت ديال 0 على 0 شكل غير محدد. الوغ دائما اش كنديرو لو كالكول نيسيسير. الوغ ديما كنستعملو في هذه الحاله كنستعملو ليدونتيتي روماركابل. لاحظوا معايا هاد اكس بوسيس 3 موان 1 راه هي اكس بوسيس 3 موان 1 بوسيس 3. ونبتكروا معايا مزيان المنطبقه الهامه هذه ا بويسونس 3 موان بي بويسونس 3 هذا خصنا نكونوا عارفينها كنستعملوها بزاف. اش كتساوي ايكال ا موان بي فاكتور ا او كاري بلس ا بي بلس بي او كاري. هذه هي خصنا نكونوا عارفينها ضروري باش يمكن لنا نخدموا بحال هاد لي فونكسيون. الوغ طبقوا هنايا. الوغ ايكال la limite quand x tend vers 1 ديال هاد x puissance 3 sur moins puissance 3 هي x moins 1 facteur x au carré plus AB هي x واحد هي x plus B au carré هي 1 au carré plus 1 sur x moins 1. Et puisque x est différent de 1, je peux réduire par x moins 1. Ce qui est c'est la limite quand x tend vers 1 de x au carré plus x plus 1. وهنا يمكن لي نعوض بواحد باسكو هاد لو مود انديفيني مبقاش عندي ايكال 1 au carré plus 1 plus 1 égale à 3. شكون نشوفو عندي هنايا؟ alors la limite de f de x quand x tend vers 1 égale 3. F de 1 égale à 4. Alors, est différent de f de 1. Alors, f non continu au point x0 égale à 1. شفتوا معايا؟ alors هاد الدالة f غير متصلة فهاد x0 كيساوي 1 لأن f de 1 égale à 4
والليميت ديال اف دو اكس في 1 كتساوي 3 الوغ ماشي بحال الوغ بويسكو الليميت دو اف دو اكس ديفيرون دو اف دو 1 الوغ اف غير متصله في النقطه اكس 0 كيساوي 1. ونشوفوا التمرين رقم 3. ثلاثة عندي f de x égale x puissance 3 moins 8 sur x moins 2 avec f de 2 égale à 12 ou x différent de 2. Alors la question c'est étudier la continuité de f au point x0 égale à 2. Alors, بنفس الطريقة اش كنديرو؟ كنحسبو la limite de f de x quand x tend vers à 2 égale la limite de x puissance 3 moins 8 sur x moins 2 quand x tend vers A2. Alors, c'est-à-dire حسبتها اش غتجي هنايا 2 puissance 3 moins 8 sur 2 moins 2 كنطيح 0 على 0 يعني مود انديفيني شي غير محدد. alors je fais le calcul nécessaire. لاحظوا معايا x puissance 3 8 شنو هي 8 راه هي 2 puissance 3. alors دائما كنتذكر هاد المطلقه الهامه x puissance 3 moins b puissance 3 égale a moins b facteur a au carré plus ab plus b au carré. هذه ما خصنيش ننساها. alors نطبقها هنايا égale limite de x puissance 3 moins 2 puissance 3 sur x moins 2. X tend vers A2 égale limite x tend vers A2 2. هذه هي x moins 2 قلنا a moins b facteur x au carré plus ab هي 12x plus 2 au carré, c'est 4. Sur x moins 2. Ou puisque x est différent de 2, je peux réduire par x moins 2. Alors, égal, limite, x tend vers A2, je vais faire 2 x au carré plus 12x plus 4 égal. Donc, quand je vais هنا le mode indéfini, donc quand je شكل غير محدد, كنعوض x ب 2. alors 2 au carré plus 2 fois 2 plus 4 égale 4 plus 4 plus 4 c'est 12. alors limite de f de x quand x tend vers A2 égale f de 2 égale à 12. Voilà, c'est pas la prime l'essentiel. On a limite de f de x quand x tend vers A2 égale à f de 2. Alors f est continu au point x0 égale à 2. وهكذا كاين دي كيسير هاد التمرين ديال هاد الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا مزيان وموعدنا معكم في تمرين اخر ان شاء الله. السلام عليكم.